أفضل 30 وظيفة للعرب يقدروا يشتغلوها في كازاخستان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في فيديو النهاردة يا جماعة أنا هتكلم على أفضل الوظائف للعرب اللي يقدروا يشتغلوها في مجال المعمار في كازاخستان. في فيديو النهاردة أنا هتكلم عن كل وظيفة والراتب بتاعها بالتفصيل. مش بس كده، انا كمان هتكلم هل الرواتب دي بتكفي المعيشة في كازاخستان، وهل الناس اللي عاوزة تشتغل في مجال المعمار هل بيحتاجوا ان هم لازم يتكلموا لغة روسية او لغة كازاخستانية. بس يا ريت لو انتوا اول مرة بتشوفوا القناة عندي يا ريت تدعموني بالاشتراك في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. وخلينا نبدأ الفيديو على بركة الله. اول الوظائف وهو وظيفة الكهربائي. راتب وظيفة الكهربائي في كازاخستان بيعمل من 350 ألف تنجيه ل 700 ألف تنجيه، يعني بمعادل دولار من 760 دولار ل 1510 دولار. مساعد الكهربائي. راتب مساعد الكهربائي بيعمل من 220 ألف تنجيه ل 350 ألف تنجيه، بالدولار بيعمل من حوالي 475 دولار ل 760 دولار. راتب السباك بيعمل من 350 ألف تنجيه ل 750 ألف تنجيه، بالدولار بيعمل من 760 ل 1620 دولار. مساعد السباك بيعمل من 220 ألف تنجيه ل 350 ألف تنجيه، بالدولار بيعمل من 475 دولار ل 760 دولار. عامل السيراميك بيعمل من 400 ألف تنجيه ل 900 ألف تنجيه، بالدولار بيعمل 860 دولار ل 1940 دولار. راتب المحار أو مبيض المحارة من 350 ألف تنجيه ل 800 ألف تنجيه، يعني بالدولار ب 760 دولار ل 1720 دولار. اللحام أو الحداد. راتب اللحام أو الحداد من 450 ألف تنجيه لمليون تنجيه، يعني بمعادل حوالي 970 دولار ل 2160 دولار. راتب النقاش أو عامل الدهانات بيعمل من 300 ألف تنجيه ل 700 ألف تنجيه، وبالدولار 650 دولار ل 1510 دولار. راتب النجار من 350 ألف تنجيه ل 800 ألف تنجيه، بمعادل بالدولار 760 دولار ل 1720 دولار. مساعد النجار من 220 ألف تنجيه ل 350 ألف تنجيه، بما يعادل بالدولار 475 دولار ل 760 دولار. فن التبريد والتكييف من 500 ألف تنجيه ل 900 ألف تنجيه، بما يعادل بالدولار من 1080 دولار ل 1940 دولار. فن الصيانة من 300 ألف تنجيه ل 650 ألف تنجيه، بمعادل بالدولار 650 دولار ل 1400 دولار. عامل البناء أو البنا بيعمل 250 ألف تنجيه ل 500 ألف تنجيه، يعني بالدولار من 540 دولار ل 1080 دولار. سائق الشاحنة من 450 ألف تنجيه لمليون و200 ألف تنجيه، بمعادل بالدولار من 970 دولار ل 2590 دولار. سائق الدليفري من 300 ألف تنجيه ل 650 ألف تنجيه، بمعادل بالدولار 650 دولار ل 1400 دولار. عامل الدليفري من 250 ألف تنجيه ل 500 ألف تنجيه، بالدولار 540 دولار ل 1080 دولار. سائق التوصيل من 300 ألف تنجيه ل 650 ألف تنجيه، بمعادل بالدولار 650 دولار ل 1400 دولار. عامل الزراعة بيعمل من 180 ألف تنجيه ل 350 ألف تنجيه، بمعادل بالدولار 340 دولار ل 760 دولار. عامل النظافة بيعمل من 1700 تنجيه ل 320 ألف تنجيه، بمعادل بالدولار 370 دولار ل 690 دولار. عامل غسيل السيارات بيبتدي راتبه من 220 ألف تنجيه ل 500 ألف تنجيه، بمعادل بالدولار 475 دولار لحد 1080 دولار. عامل في مخبز عادي بيعمل راتبه من 220 ألف تنجيه
لحد 450,000 تنجيه. بالدولار 475 دولار لحد 970 دولار. عامل في مصنع عادي راتبه بيبتدي من 250,000 تنجيه ل 550,000 تنجيه، بمعادل بالدولار 540 دولار لحد 1190 دولار. عامل في مستودع بياخد من 250,000 تنجيه ل 500,000 تنجيه، بمعادل بالدولار 540 دولار لحد 1080 دولار. عامل في مغسلة بياخد من 180,000 تنجيه لحد 350,000 تنجيه، بمعادل بالدولار 390 دولار لحد 760 دولار. عامل تحميل وتنزيل راتبه بيوصل من 220,000 تنجيه ل 450,000 تنجيه، بمعادل بالدولار 475 دولار ل 970 دولار. عامل في مصنع تدوير راتبه من 250,000 تنجيه ل 500,000 تنجيه، بمعادل بالدولار 540 دولار لحد 1080 دولار. راتب حارس الأمن بيبتدي من 220,000 تنجيه ل 450,000 تنجيه، بمعادل بالدولار 475 دولار لحد 970 دولار. عشان تشتغل في أي مهن في كازاخستان، سواء مهن حرفية في أي الوظائف ديت، لازم تكون على الأقل بتعرف تتكلم باللغة الروسية أو اللغة الكازاخستانية على الأقل في مجال شغل، يعني تقدر تتعامل مع الناس وتفهمهم ويفهموا. وبالنسبة للرواتب في كازاخستان، هل بتكفي المعيشة؟ أيوة بتكفي المعيشة، لكن بيعتمد على نوع الوظيفة والمدينة وطريقة المعيشة. يعني بشكل عام الشخص الأعزب بيستطيع العيش بشكل مقبول براتب بابتداء من 350,000 تنجيه لحد 600,000 تنجيه. أما الرواتب اللي بتبقى فوق 700,000 تنجيه دي بتبقى رواتب جيدة جدا مقارنة بتكاليف المعيشة. وطبعا أكبر مصروف في الماطي الإيجار. غرفة أو شقة بسيطة بتبتدي إيجارها من 120,000 تنجيه ل 250,000 تنجيه. وفواتير المواصلات والإنترنت والفواتير العادية بتبقى في الشهري من 40,000 تنجيه ل 80,000 تنجيه. إجمالي معيشة متوسطة لشخص واحد من 250 ل 500,000 تنجيه. طبعا ده بيبقى لشخص في سكن مشترك لواحد أعزب. في نهاية الفيديو يا ريت لو الفيديو عجبكم يا ريت تدعموني باللايك وتشتركوا عندي في القناة، ولو عندكم أي سؤال أو أي استفسار يا ريت تسيبولي في تعليق. شكرا ليكم واشوفكم في فيديوهات جديدة إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.